نهاري الاول في ال lycée كان اصعب قرار ديته في حياتي. غير نضحك معكم، ما تامنوش. السلام عليكم خاوتي وخياتي. قبل ما نبداو، صلوا على حبيب محمد على افضل الصلاة والسلام. ولا راك جديد في القناه، ما تنساش دير abonner في القناه. خلينا نوصلوا قدام الدخلة تاع القرايه، كاش 5000 ولا 10,000 abonnés اذا جينا نستاهلو زعما. المهم دير j'aime، ما تنساش تخلي commentaire شباب كيفك بلا توسويس، وهي الفيديو. اي نهاري الاول في القراية كان normal، معناتها عادي. زعما نقول لكم قدام القراية غادي نحكي لكم على ال BEM. الاولى في ال BEM ديته ب rattrapage، صاي خوتي، معناتها ديت ال BEM تاعي ب rattrapage. ثم ديته 8، ال BEM ديته 8 0.2، يعني من لو كان ما جبتش هذيك الزوج جبتها واحد ما تلقونيش كاع، تلقوني ما مش عارف كاع وين تلقوني. المهم عندها ربع الواطة، واه، وحدة بنتها درت بها accident، بصح نبدلها. اي المهم كيما قلت لكم ديت ال BEM passage. اي صح منا طلعت ديت ال BEM من اي العطلة وانا ميت بالفرحه. كل دقيقة نفوت على ال lycée نقول له غدواني جاي، غدواني جاي، غدواني جاي، وانا ميت بالفرحه. اي خطره غاولي قالوا لي لا بغيت تلعب معنا في النجاح، يعني ال lycée اللي راني نقرا فيه. اي قلت لهم صح، معناتها كانت عاد العطله، باقي سيمانه القراية وندخلوا نقرو. يعني ال lycée اللي كنت نقرا فيه كان كاع مبلع، يعني à part الساحة تلعب فيها. اي قلت لهم يو صحة منا الله اكبر، النجاح هذا هو النجاح. classes classes كانوا مبلعين مبلعين بالمفتاح. اي المهم ما عليناش، الله اكبر classe، الله اكبر، الله اكبر en classe ال lycée نقرا في علامة تسمى. اي منا ملي اي ما عليناش، جا النهار الاول تاع ال lycée. اي النهار الاول تاع ال lycée الناس منا الحطه petit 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 الريحة منا ملي outfit شباب منا. هي دخلنا عادي منا، الناس فرحانة عادي، نهار الاول يعني اي lycée. يعني دخلنا حطه شابه تسويكه من نعزبو من راكم فاهمين. ايا صاي ما عليناش، هيا دخلنا عادي فرحانين نضحكو. المشكلة هنا، المشكلة دخلت نقرا نهار الاول بصح classe خاوية à part سبعة. classe انا mathématiques، انا نقرا فيها سبعة بنادم complet، نقرا فيه سبعة بني mathématiques، انا هي mathématiques ما فيها سبعة بنادم، ها والله. ايا ما عليناش، normal دخلوا منا عادي فرحانين منا ملي يضحكوا عادي. ايا قلت ال classe يا خاوية. ايا صح ما مدونا ال classe، الاستاذة الاولى الله يخلف عليا تاع عربية عطاتنا مواد. استاذ قالت انا مرحبا بكم، يعني التعريف، انا استاذة كذا كذا، مرحبا بكم. كل واحد يقول لي اسمه منا مني، قلتها يونس منا منا مني، شحال عندي من عام منا في الزايد. كي قلتها la date خلعت خلعت تاع بصح. قلت له انتو normalement في الجامعة ولدي، ما بقيت تحوسي على كي تحوسي عليا الجامعة ولا ماشي الجامعة؟ جيت قريني قريني وروحي، راكي جيت تحوسي على تحوسي عليا، بغيتي تعيشي معايا ما نعاود كاع تحضيري التحضيري نعاودها complet وتحوسيش عليا. اش دخلك؟ يبغوا يخلقوا المشاكل باش انا تقرا وباك يخدم، امك وباك مطلقين، وانت وين عايش؟ عايش عند جداتك عند امك؟ وين تسكن انت؟ تخدم؟ باك يخدم؟ تحوس على المعرفه، راك فاهمني؟ تسمى كاش حاجة خاصتها في la mairie، في la poste منا يطلع لك ولدي منا، نزيدك 10 نقاطي، نزيدك نقطه، ماشي 10 نقاطي، نقطه. قاعد الزفت تاعك اللي تزفه الوراقي تجايبها منا وملي وتعيط لباك وكاع تعطيك نقطه، يا هذا نقطة نقطة على خاطر هذاك اي بزاف. هي ما عليناش، خلنا عادي منا زدت السيمانة تاع قراية، انت السيمانة الأولى هي بدات تعطينا الأدوات، ما تعطيهمناش النهار الأول، تعطيهم قالت كي تجمعوا كاع نعطيكم الأدوات. هي عطاتنا الأدوات منا parce que ما كانتش عارفة نصهم، كانت عارفة هي سبعة والآخرين مازال ما عرفتها. هي بدات قالت لنا كسموك انت كدا كدا كدا، جات فيا انا قلت لك النهار الخميس، قالت لي واه فكرت بالعاني. هيا منا ملي عادي منا قطتنا، انا كي انا فمي جاي مشرك، صاركم فاهمين يا خاوتي، جاي فمي انا مشرك. هي قالتنا الغلاف في اللغة العربية كي داير نديروه. واحد نطق قالها زرق، قال صحابه نطقوا قالها لا زرق نديرينها اسلاميه، صفر لا، قالها صفر نديرينها عربي التاريخ. انا قلت لها زعما ضحكه، قلت لها وردي. هي قالت لي واه هادي هو هذا هو اللون اللي نحوس عليه. عيط امن خوتي من تمك هي رايحة فيا الوردي. مزية السادة راحت، مزية بدلوها جابوا المستخلفه، ما عرفت عليا والو الحمد لله. وافضل بالنسبة ليا مستخلفه خير من اللي لها دروك قسما بالله. وزعما في هذا الباك دروك هي تاني تقريني ماشي المستخلفه اخرى، يعني الله يجيب الخير وصاي. هيا خوتي كيما قلت لكم منا وردي منا شحال هادي تسمى cahier 96 98 288، مش عارف يكبروا 288 في التالي يبقوا ثلاث صفاحي. هذيك 288 يبقوا منها ثلاث صفاحي، انت عام complet تفوت يبقوا لك ثلاث صفاحي، مش عارف على ديات الدراهم، ها قولي 120 ولا غادي كاع نقولوا موال حنا. هيا ما عليناش ضحكنا منا. هيا بدا الصح. ايه خوتي بدا الصح. دروك الصح روح معدل. شوف مانيش كذب عليكم حرف. نهاري الاول نهاري طلعت ال lycée زعما لعبتها واعر. شوف نهاري الاول عرفوني الناس، صاي وليت شايع، مش عارف كاع كيفاش شعت. المهم يا تشع، المهم يا تشع بسلام، يا تشع بغمزه، تشع بطيحه طحت على الارض، ولا تا geste crush تاعي ولا منا ولا فاهمني، ولا تتنمر على واحد، ولا واحد يضحكك، ولا الضحكة تاعك تبان، ولا استاذه الغالب هيا هكا باسم واحد تشيع. يعني وي منا عدقيو مثلا استاذه قالت لك عدقيو، اي عشا يدور او عدقيو، ايوا غادو سياسة تبقى première راني نقولوا عدقيو قيو قيو. هذه هي، هذا ما كانت تشيع normal. يعني كاين عفسه تشيع بها، يا عفسه يا هادي يا هادي، المهم تشيع بحاجة. واللي باين ما يشيعوش هذوك احسن تربيه الله يبارك. هي كيما قلت لهم خاوتي، منا بدا العام تاع القراية يا خوتي. القراية انا حسبتها lycée ساهل، حسبتها كيما ال BEM PGCD و ارخميدس طرابلس وهادي مش عارف يسموها هادوك تاع ال maths، نسيت جدهم كاع. المهم كيما هكا هيا دخلنا قرينا منا مواد ندي غاية، بصح معدل ما نديش، ندي 9. شو ما كانش معدل فوق 9 jamais ديت معدل دروك، مازال ما ديت 10 في الثانوية jamais في حياتي. او عندها ربع الواطا واه وحده بنتها درت بها accident بصح نبدلها او 9 9 9. اي المهم كي تدخل l'attrapage تعرف بلي البنة تاع l'attrapage حلوة هاكا، هو استاذ يقولك انت ما تطلعش تتعاون مع ولادك. هي الصح نسيت ما نقول لكم، الاستاذة تاع كانوا كيما قلت لكم كان عندي problème مع زوج اساتذة تاع anglais وحده تاع français، نبدو بال anglais. يا شوفوا صح première année دخلتها لي عاقلة او ما قري منا، صلحوا لي قلت لكم اللقب تسمى لا عرفتوني اي بصحتكم معليش. هي قالت لي منا ملي مقري منا، قالت لي منا عاوني هذيك تعطيني 10 9 8. نعم خاصة معها دبزة كحلة في ال classe، علي الله يعاون والله ماني عاقل. هي من تمك امنوا ربي من تمك هي شادة عليا الحقد، مش عارف علاه شادة الحقد عليا، مش عارف قسما بالله مش عارف تحسبها مخلصينها عليا. هي من متخلينيش كاع ندخل عام complet، مخلينيش علاش درت لك خاطر جيت داخل دخلني الوالد الله يحفظه. هي جيت داخل من جبت لها billet، داخل بيه مكاشي المدير مؤسسة، هو الوزير تاع المؤسسة، مكاشي بال signature تاعه وكاع billet هو عطاه لي، قال لي هاك تدخل بيه. جبت لها قالت لي جيب billet، قلت لها هو من المدير، قالت لي لا جيب لي بورقة باللي من المدير. قلت ما امنتيش بيا زعما مطرافيكي، ما عليناش، قلت لها راني غادي نجيب ال billet. رحت عند المدير قلت عطيني billet كيمشي مدير قلت لها هذيك استاذة تاع وقول له لوطيف صح، قال لي هاك billet مكاشي مكاشي هاكا صبخ مكاشي بال signature تاعها بصوالح. قلت لها هاكي استاذة جبتك او قلت لي لا هذا باين، قلت لها مطرافيكي كاش سيبا. هي قلت لها يا ما تحلبياش ملات الباب في وسع، شوف فرت خدت على الباب من تماك بدات دخلتني كاع. او دروك جايب لك billet من عند المدير تزيد تطرديني تي مريضة في مخها. استاذة تاع français اي صاري لها كيما تاع anglais، بداتها بالناس مليح. خاطر صاحبي كذب عليها قالها باللي جدتي ماتت، صاي فهمتوني جدتي ماتت. هي قالت لها باللي كي جدتي ماتت معناتها بتعاونه تبلع عليه المعدل، وانا كنت نقرا عندها français. هي كي زفيتها قلت لها باللي الاستاذة منا مسكين هذا عاوني ويا انفضح. خاطر ماه جات موت صاحبي جات ال lycée تلاقات الاستاذة تاع ال français، قالت لها مادام كي راكي ça va bienvenue منا منا français تريتات منا bienvenue avec ال maths avec منا. هي تهضر معاها تبرتش معاها شوية تاع français ما فهمت والو زعما فهمتي bienvenue. قلت لها madame bienvenue madame مرحبا بك. هيا منا قلت لها مادام تي هي ما فهم او عندها ربع الواطا واه وحده بنتها درت بها accident. ما مش ما على باليش راني نقول. المهم تي ام هاد التلميذ، قلت لها واه منا. هي بدات تحكي معاها عاد، قلت لها هي منا ملي قلت لها عندنا ملاحظة، قلت لها اش كاين شكون اللي مات، قلت لها ton fils il est mort avec grand-mère. ايوا قلت لها جد ما ماتت وانا بلا خبر ولا، قلت لها oui منا. هي غدوة حشية الساعة من 10 ل11 عندنا معاها دخل. قلت لها toi كداب، مش عارف كيف يسموها français، تسمى اللي يعرف français انا قاري فيكم يقولها لي في commentaire. قلت لها toi كداب زعما toi انت كداب، قلت لها من الناس اي قلت لي انت تاني كداب. هي ها كي سلكت علي دخلتني معاها في الجرة ودمروني وانا قعدت زعما صاي فهمتوني زعما انا هو ال fautif. اي نسيتكم حاجة خاوتي هذه ما قلتها لكمش، ترافيكيت ال bulletin. واه واه، ترافيكيت ال bulletin. او عندها ربع الواطا، واه، وحده بنتها درت بها accident، بصح نبدلها. او. وانا عمري ما طرافيكيت bulletin. واحد الشيرة الله يحفظها ويسترها ان شاء الله، مسكينه تعرف trafiquer. يا شوف ذاك النهار، شوف الخميس، الاربعاء كانوا يمدونا ال bulletin، وانا ديت 9. ويا شندي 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 ثلاثة. قلت لهم بلي ديت 10، 10 52. انا كحمار قلت لهم 52. في ال bulletin trafiqué تاع الشيرة دايرة 10 03. ما على باليش، زادت في الانسا قالت لي ما ايه منا 10 03، قول لهم. وانا قلت لهم 10 52. يا هذا اي خمو من الصباح. شوف ناس فرحانة بالمعدل، الناس تضحك في ال lycée، تصور souvenir، gâteau منا، وحنا شايطين. شوف قدرناها من ال lycée، هودنا سي جيلالي، سي جيلالي هودنا منا منا منا. ايه وشوف ما قديناش ذاك النهار. ايوا صح، ما عليناش. رحت عند سيبا الاول، حنبو كدا حنبو كدا، parce que الشيرة ترافيكيت عندها، هو يعرفها جارها. اي حنبوك منا، ما بغوش. طلعنا سي جيلالي بالطرام، وحنبوك منا الله يحفظك صوتك كاشيتا. ما كاش اللونج، لا بالعاني ما بغوش يبصروا رواحهم، ديرها لي noir et blanc. وانا كي واعر نعرف نخمم، رحت للداشيرات وريتهم الاسم وقلت المعدل، قلت لهم يا هذا ديت 10. هي صاي ما تسالوني ما. وطلعت direct دارنا، ما شو ما هدرت كلمه. ايوا عمتي، وانا ما توليناش bulletin، عمي انا ما توليناش bulletin، شو كاين مارد؟ قلت صحيح ديت 10. اي بزاف عليكم شابين. المهم يا خوتي، قسما بالله première année فوتها كحله. ومازال نحكي لكم deuxième année. تسمى لكم باغيين partie الزاوجه على deuxième année، يقولوا لي غادي vraiment تضحكوا وتموتوا بالضحك، surtout deuxième année. première année هكا وصحة، بصح deuxième année فيها 3 شهور ما قريتهم، زرت يا بي مودي درت مع الاساتذه. المهم les maths بزاف صوالح. تسمى راكم باغيين partie الزوجة، يعني story time، كيما نتوما تقولوا story time، غادي نحكي لكم story time، راكم فاهمين خاوتي. المهم خاوتي، بصفة عامة راكم طالعين lycée première année، يعني ما يخلقكمش ال lycée، زعما يقولك او منا وداك crush، غادي تلقى حبيبك، غادي تلقى حبيباتك، غادي تلقى الخزاني، غادي كل دقيقة يجي يديك من الدار. غادي نهار الاول تلقى هاكا l'avenir تاعك هاكا تنحل، كل واحد وزهرة زعما، راكم فاهمين، زعما كل واحد وزهرة. شوف ربي شرا كاتب لك. تسمى ليغ تسعة صحيح خايب. تسمى اختي العزيزة ولا خويا العزيز، اي واحد لا ولا اللي عنده BEM وعام جاي طالع ال lycée، ولا اي واحد، شوف ربي شرا كاتب لك، ولا اللي عاود. المهم قرا صاي خويا، دير وقت مرحلة قراية ووقت مرحلة ضحك. يعني لا راك حاس روحك باللي تقد تجيب المعدل هذاك مثلا 10، يعني قادر تضحك normal، قادر تجيب 10، يعني انت capacité تاعك. بصح لا بديتها بالضحك، انا منا انا تروح انا يولي انا بخال اني تروح première année، يعني نتلاقى بهم برا، شي يقول لي انا ال lycée هذا كي نطلع لا غادي ندير كراعي، انا غادي نسيطره التمريض صاحبي، انا vrai ميلو، انا منا داك الشيء اللي عجبوني منا. عادي خويا سيرت. ايوا خلينا نتنارفو كيما البارح. صاي خاوتي، تسمى ماذا بكم زيرو رواحكم ولا بغيتو تنجحوا، صلاة في وقتها، هادي باينة خاوتي بلا ما نوصيكم، صلاة في وقتها صاي. وطاعوا والديكم، اللي والديه حيين ربي يحفظهم، واللي ميتين ربي يرحمهم. يعني طاعة الوالدين هي تسبق، والصلاة باينة خاوتي، هي باينة ما بلا ما نقول لكم. الصلاة صلوا ربي يوفقك صاي، ماشي تدخل لها دعوة الشر، دخان، شيشة منا وشيرات، باغي ربي يوفقك، هادي jamais تصرا. المهم وصلنا نهاية الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم. راكم باغيين كيما قلت لكم partie زوجة، قولوا لي في الكومنتات من ولا عناوين راكم باغيينهم، ولا دبزة ولا عفسة مدابزة انا المتابعين تاوعي منا، راكم فاهم خاوتي. ايوا دي صلوا على حبيبي محمد عبد الصلاة والسلام، منها ندو اجر، نتوما تاني تدو اجر. ايوا دي هي تنسوش الصلاة في وقتها، ديروا j'aime، like، abonner، من راكم فاهمين. ايوا اخر كلام كما يقولوا، سلام.